شوفوا الدود، هذا الدود اللي بالبوري مال الماي، هاي اللي جاي نسحبه باع ولا عدل باع الدود. هذا فلتر، انا شاد فلتر، رابط فلتر حتى على مود الوسخ والرمل، بس باعه فتحته باعه. هي قدامكم خو شغلته كان يشتغل انطرس التانكي، هسه راد يوقف، فتحته باع الدود باع. انتبهوا للدود عدل. شوفوا هذا جاي تسبحون بيه اطفالكم، جاي تسبح بيه، جاي انتم تغسلون بيه شعركم، تغسلون بيه جسمكم، والله الساتر باع. شنو هو ما ادري، باع الدود. هذا الفلتر باعه. هذا البوري جاي هذا البوري، هذا الصاعد، وهذا الماطور مالتي. هاي طبعا منطقة البصره، منطقة البكر والأحرار، البكر والأحرار. هذا باع الدود، باعوا عدل باع. شوف الدود باعوا كمية الدود الموجودة. هاي يوميا انظفه، انا يوميا فتحة انظفه. باعوا. شنو نوعية الدود ما اعرف، شنو نوعيته هذا ما اعرف. يا ساتر يا الله، والله الحافظ. باعوا الدود عدل. شوفوه، حطوا لكم فلتر، حطوا لكم كلور. هذا الدود باعوا. شوفوا شنو نوع دود ما اعرفه شنو. وهذا حتى لا تقولون باع. هذا الفلتر، هذا فلتر، هذا فلتر، هذا بيه مصفي، ولا كان رأسا يروح للتانكي ويعبر. هو قسم والله يعلم شنو بعد انواع جزء اصغر تعبر. هذا ماطور باعوا هالنوعه، وهاي يوميا فتحه نظفه. وهنا اذب الوسخ باعوا. هاي الوسخ مالته ونظفه. هاي هنا والله الحافظ.